الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. ويل للمطففين. مطففين. ويل للمطففين. ويل للمطففين. الذين إذا إذا اكتالوا على الناس يستوفون. على الناس يستوفون. وإذا قالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. ما شاء الله.